بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، سبحان الغني المعجز، سبحان الفاضل الشكور، سبحان الغني القديم، سبحان ذي الجلال المبين. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، سبحان الخالص المخلص، سبحان صادق الوعد، سبحان الحق المبين، سبحان ذي القوة المتين. يا عزيز يا لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه مصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأن تغفر لي ذنوبي وترحمني وتتوب علي، وأن تقضي حاجتي وتكفي محماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين ثم آمين. المغني يا مغني هو المغني، أنت المغني يا الله. المحيط يا محيط هو المحيط، أنت المحيط يا الله. يا سامع يا مجيب يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه في. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم. صلى الله سبحان الله، صلى
صلى الله سبحان الله سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله سبحان الخالص المخلص سبحان صادق الوعد سبحان الحق المبين سبحان ذي القوة المتين يا عزيز يا لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مصير يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن تغفر لي ذنوبي وترحمني وتتوب علي وأن تقضي حاجتي وتكفي محماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ثم آمين المغني يا مغني هو المغني أنت المغني يا الله المحيط يا محيط هو المحيط أنت المحيط يا الله يا سامع يا مجيب يا الله اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه في الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب